أنا اسمي بركات أحمد عبد الفياض، الاسم الحركي حازم. أنا من منطقة الشدادي، تابع لعجاجة، ساكن بعجاجة حاليا. إحنا المواليد 83، العمر 40 عام. إحنا 3 أخوة وخمس بنات موجودين هسه حاليا. عندي أخين برات البلد يعني بلبنان، والبنات موجودات يعني كل واحدة عند عيلتها، واحنا مقيمين بالبيت. معي والدتي بس، واولادي 5 اولاد مع زوجتي. انا دارس للصف السادس ابتدائي. يعني كانت مدرستنا، يعني ما اقول لك، مدرستنا كانت ضمن محدد. يعني خلاص انت بدك توصل للصف محدد، او اخذت شهاده بس ما راح تتعين بيها، لانه الاولويه للساحل للبرة. يعني احنا كمنطقه جزيره، يعني من الشدادي والجزيرة، دير الزور، رقة، الحسكة، يعني ما عندنا أنه تأخذ الأولوية بالمدارس. خلاص لك راتب معين يعني، أو وظيفة معينة، يعني دراستك تروح على الفاضي. أنا طلعت من الصف السادس، رحت معين عيلة يعني مع والدي موظف بس الراتب قليل يعني كان والدنا. صرت أساعده، أشتغل أعمال حرة، أحيانا نسرح بالغنم. إيه، واضطرأت لها أمورها. يعني عفت المدرسة لأنه لأسباب المعيشة يعني. أنا شوي كانت بي صعوبة، يعني هاي أنه حد ما أنه وصلت. بعدين بلشت عاد أطلع سفر برا، سافرت على لبنان من 2000. بلبنان طلعت. الأعمال اللي اشتغلناها أثناء أنه طلعت من المدرسة، فلاح عادي، يوميات، عامل يوميات. يعني تشتغل عند هذه يومية، تشتغل عند هذه يومية، أو تشتغل برعاية غنم يعني سراحة. نسرع عند واحد، نظل لنا شهرين ثلاثة، يعني الواحد يمشي حاله. يعني ما تقدر تظل حاط الحمل على الوالد، يعني بدنا نشتغل نساعد يعني. يعني احنا 5 بنات و3 شباب، يعني معيل عيلة بدنا نساعد الوالد، لأنه الوضع المعيشي كان شوي صعب. طلعت بال2000، صرت أشتغل بلبنان بشركة برادات الحافظ، نشتغل قادي. ظليت شيء من 2000 لل 2002 وإجيت عاد. يعني بدنا نساعد الوالد، يعني ما انه الواحد يقعد يعني. استقريت، تجوزت. بعدها صعب المعيشة، يعني ما أقول لك رفيقة إنه بشيء نقدر نعيش به. رديت أطلع للبنان، لأنه أنا بدي يصير عندك عيال، بدك يصير عندك بيت مكون، بدك تسوي تأسس حالك. رديت طلعت على لبنان بال 2008 لحتى ال 2009. 2009 نجي يعني زيارات، يعني 10 أيام نرجع. بعدين ردينا عاد طلعنا لحتى 2012 2013 اجيت هنا، بس كان الوضع متكركب. لأنه وين كانت بجبهة النصرة، وكانت مثل ما يقول جيش حر، ويني ما لا من الوضع هنا، لأنه الوضع الفكري مو للوضع اللي احنا بيه. هنا عاد بلشنا عاد نضطر بدنا نرجع السفر. رجعنا سافرنا برا على لبنان. بعدين بال 2005 بال 2015 اجيت جاي، لقينا الدواعش. ما هي هنا صفينا دوامة، ما عاد نعرف أي فصيل بدنا ننتمي له. ما انتمينا مع أي فصيل، لا مع جيش حر ولا مع جبهة ولا مع داعش. بلشنا نشتغل هنا على نشالات المازوت، مشينا أمورنا شغلنا، نشتغل نجيب 5000 ليرة مشين حالنا. أثناء أن اجوا هنا، بلشت عاد هنا تكون قوات سوريا الديمقراطية، هي حماية الشعب. بلشت من الحسكة، من المناطق هذيك. احنا نسمع سمع، بس ما احنا شايفين بالعين. يعني جزء بعالم تقدر تفوت باتجاه الحسكة يصل لها الفكر، بس احنا ما وصلنا الفكر. ليش؟ لانه احنا محجوز علينا الطريق. هنا ما قاعد يجينا فكر انه بقوات جايه من بعد الحسكة، من راس العين، من هذيك المناطق، جايه لجاي عشان تحميكم. يعني لسه ما وصلنا لهالمرحله هاي.
فاتم مناطق جبل عبد العزيز، بعدين صاروا يتشكلون عاد يمشون باتجاه أفاس، المناطق هاي حاوطهم الشدادي. صار هنا عندنا انه جد اليبكة، هم احنا ما نقول يبكة، هم يقولون الكراد. ما هو المكون مو كراد، لانه هو المكون كله واحد، عربي كردي كنا نكمل بعضنا. هنا عاد انضمم الى سوريا الديمقراطية، هنا اسس القوة، اول انطلاقه من ابو خشب، عربي وماشي بدم حامي، يعني انه ما يخون، مشى بنية صافية مع قياديين يعني، وشافوه انه جدي بالعمل هذا وتابع. هنا عاد احنا يوم نجي نجتمع صاروا يشرحون لنا انه ليش ما تنضمون. صرنا نجتمع نقعد قعده جدانا انه ليش ما تنضمون معانا، ترانا ماشيين لقدام، بدنا نحرر انه من داعش ظلمونا، يعني ما يمسكون واحد اللي يقطعون راسه، ما يسرق واحد اللي يقطعون راسه. تنخلص من هالشيء هذا كنا انضمينا، يعني صار تعدادنا بدال 200 صار 300، كنا ولد عم. وفر صنصون بلشنا عاد بالحملات. أول حملة قلناها من اتجاه أبو خشب المالحة، استشهد لنا ابن عم أثناء هجموا علينا الدواعش، هجموا علينا الساعة 2 بالليل، معاهم ذخيرة، معاهم كل شيء. يعني احنا كانت حاميتنا يعني مثل ما يقول تركز، تسوي لنا ساتر، خيمة، غرفة كانت موجودة. صار علينا الهجوم الساعة 2 بالليل، قاومنا، استشهد منا ابن عمنا الشهيد حسن. هنا عاد حكينا مع القياديين، تدخل الطيران، ضرب مثل مواقع للهجوم داعش، روحهم. بلشنا بالحملة الثانية هي باتجاه دير الزور. بلشنا من على دير الزور، فتنا أول ما فتنا باتجاه العمر التنك، استغرينا بالتنك حتى ما ريحنا، ضلينا شي 5 أيام 6، بعدين قالوا لنا بدنا نفوت على أبو حمام. ابو حمام كانت بيه قوات قدامنا، احنا معانا ظل صنصون، فتنا عاد على القدام على قوات على ابو حمام، استمركزنا هناك، ظلينا 10 ايام 15 يوم ما نبدل. ليش؟ لانه ماشيين بهدف، انه الهدف اللي ماشيين عليه مشان تحرير انه الظلم اللي شافته هالعالم، يعني شافوه ما حد شافه، آسم بيه، يعني مأساة بالداخل الإنسان، أطفال ولا نساء ولا شيوخ ولا كبار بالعمر، يعني كانت عيشة صعبة شوي، يعني ما تقدر تسوين شيء إلا فورا قصاص أو قطع راس أو قطع ايد. هنا بلشنا عاد من أبو حمام، فتنا على الكشكية وقرانيج، وماشيين ما وقفنا، ما قلنا إنه حسينا بتعب أو شيء، لا، لأنه كان هدفنا إنه نحرر، مشان العالم يشوف إنه شنو اشتغلنا. ما هي تحرير إنه مشان شنو؟ تحرر الإنسان، تحرره من فكره، ولسه موجود. يعني تحرير الفكر ما تحرر، مستحيل يتحرر إذا ما يدرس ويعرف فكر القائد إنه شلون، وكتب القائد، يعني ما يتعمق بفكر القائد ما راح يتحرر، صعب. هسه بيه كثير عالم يقول لك الدولة الإسلامية الدين يسر مو عسر، بس إحنا عقيدتنا مختلفة. ليش؟ لأنه ذهنيتنا قديما بعثية، مي متطورة ساعتين ديمقراطية، لا. ليش؟ لأنها لساتها بعثية. صار الصعوبات، هي تصير صعوبات أثناء أنه يصير عليك المسافة بينك وبين النقاط أنه توصلك اللوجستيك، لا، وبرفاق يجيبون اللوجستيك.
بصعوبات بين، لانه دير الزور شيء كثافه البيوت والسجر، يعني ما تحسين الا طلع عليك من خندق او نفق، يعني كثافه السجر تخوف. بس هنا كانوا برفاق يفوتون، يعني اذا نطلب احنا مثل ما نقول احنا كلمه السر بيناتنا بدنا حب الشعير، وهي حبة الشعير هي طلق البيكسير. حب حنطة احنا نسميه طلق البارودة، لأنه كانت بيناتنا رموز إنه مشان ما يعرفون إنه شو قاعد نحكي. يفوتونا الشباب لوجستيك، يفوتونا ذخيرة، وبصعوبات يفوتونا الرفاق، لأنه ما بي شيء يصعب عليهم، اللي عنده هدف ما يصعب عليه شيء، واللي يريد ينجز شيء لا يخاف. بدي أنجز هالشغلة، بدي أنجزها لأنه على دمي، أهم شيء غيري يعيش، لأنه مشان الحياة تمشي تستمر، لأنه بي أجيال طالعة، أجيال ما تعيش بظلم ولا تعيش بأنه ما لها حق، ما لها شيء، كان هو مرأة ولا رجل ولا أي شيء، يعني كله بده يتطور. بلشنا عاد فتنا باتجاه الباغوز، باتجاه الحشد الشعبي. استقرينا غادي هناك 10 أيام، يعني كانت انه مشوار السيارة تبعد، يعني يجوز نهار ما يجيك اكل، نهار ما يجيك مي، بدك انت والرفاق اللي معاك بدك تتعايشوا على الموجود، يعني اذا بي بقينتين مي بدك تداري حالك شوي شوي ما يجيك لبكره اللوجستيك تبعك. فتنا باتجاه الباغوز والسوسة، كنا هناك موجودين اثناء كنا باتجاه تلة الحشد، تلة الباغوز. صار الجو قبرة، اجينا احنا طلعنا من العمري الساعة 2 الظهر، وصلنا العصر، كان الجو قت قبرة. لقينا ظل عقرب موجود هناك على التلة، قالوا ليش جبت الرفاق؟ ما الجو شوفوا شلون مو صح. احنا تعداد طابوري 40 شخص، انا قائد طابور كنت، واشتغل على الخريطة واعطي كوردينات. هنا بلشنا ريحنا الساعة 5 الصبح، بدنا نفوت لجوا. اثناء انه ريحنا، بعد ما ريحنا بلشنا بدنا نفوت لجوا نشتغل. الساعة 5 الصبح بدنا نشتغل، لانه بلشت عاد الصادرية تفوت تدخيل قوات، وجهزنا حالنا. بلشنا فتنا الصبح الساعة بالخمسة 4 الصبح، فتنا بحركة قدامنا. ثبتت 4 نقاط ورايا، أنا النقطة القدامية ونقطة على يساري من الطابور، يعني وزعنا 8 ب8، وصارت عندنا تشكيل انه حماية البعض. الساعة 10 الصبح بحركة مي مضبوطة، حكيت معهم مع الرفاق على القبضة، رفاق بحركة مي مضبوطة، قالوا لا ما بي، قلنا تمام. الساعة 2 الظهر صار هجوم بنقطة حد مني للشدادي تابعة، صار هجوم انه صار قد قبرة بالجو، صار هجوم. بلشنا عاد نتراسل على الهواتف، الله يرحمه الشهيد جلال بكيسية شايل بمروان، ضربته طلقة براسه، يعني ضربته هيك، ماسك انا شماخ تبعه وقاعد الف براسه، ما حسيت الا شيء ضربني من ورا، هي ارتمى علي الحيط، كان شوي راسي من هنا طالع دم. وقفت طولي، قلت لهم بي شيء؟ قالوا لا، تابعوا لا تسلمون حالكم، لانه التسليم مو من صالح، يا نستشهد كنا يا ما نسلم حالنا. ظلينا شي ساعتين مقاومين، قلت لهم في مجال ننسحب من ورا؟ قالوا لي صعب. النقطة الثانية الولد عمي تاريهم منسحبين، ظليت اني بالنص، يعني محاوط. اسمع واحد من الدواعش يقول له الخنازير فوق، عندي فتيل شقلته زتيته لعنده،
اسمع يقولوا الخنازير لساتهم ثابتين ما قاعد يسلموا حالهم. هم يقولوا الجلال سلمنا حالك، ما يفعل جلال يسلم، انه بس وقف اطلاق النار ونستلمكم ما نحاكيكم، وما يفعل. فوتهم علينا دمجانات، وهن دمجانتين تي ان، حطهم واحدة على اليسار وواحدة على اليمين تحت البيت. ما ب10 دقائق ما لقينا لحالنا اللي فوق بالجو. احنا 8 رفاق، 2 أسروا عند الدواعش، و2 طلعنا عايشين، و4 استشهدوا مكان، وهو عبد القادر، مروان، كمال، محمود. هذول احنا طلعنا حسين، جلال، بركات، عدنان. هاي بعد معاناة انه عرفنا حالنا انه انتهينا. انا عندي اصابات، انا عيني اليسار ما عاد اشوف بيها، يعني اشوف بيها تقبيش، بس شنو الدم صار بيوروم بالجنب. ها مسكني عدنان من ايدي، منو؟ قلت له بركات. قال لي، قلت له ارجع لي ورا. رجعت ما عندي صباط، ما ضل عندي، بس الجعبة 8 مخازن لابسها، بس بارودتي راحت. قلت له سلاحك معك؟ قال معاي بارودة. قلت له كويس، ارجع لي ورا. رجعنا لي ورا، قعدت ببيت خرابة تأشوف شنو إصاباتي. أنا ما هنا إصاباتي كلها صار بيها نزيف، صدري كله من الشظايا والني. قلت له، دقيت على واحد رفيق اسمه زياد، قلت له زياد في مجال تفوتوا تاخذونا؟ أنا متصاوب وعدنان زين يعني يقدر يمشي. قال لي تمام. هنا ما عاد نعرفش، هنا مثل ما يقول فقد الاتصال. ظليت شي 2 3 يعني بعد ما الجو هدى مزبوط، طلعت فتحت، قلت له تعرف بالخريطة؟ قال لي مو قد. قلت له تمام. رجعنا، ظليت نايم ببيت 5 أيام، بيت ما بي حدا، ضربته الطيارة، بس متقبين يعني. هنا الخط راح، الرفاق رجعوا. ظليت نايم 5 أيام بهالمكان هذا، ما بي مي نشرب ولا بي أكل. 5 أيام احنا هاي عارف حالي مجضوع، يعني ما عندي قدرة أمشي، أنه نازف دم. بعد 5 أيام أفتح عيني وأدحج على خريطة الهاتف. قلت له أنت فوتني 150 متر لجوا عند الدواعش. قال شنون؟ قلت له أنا حاط كل نقطة لأن أحط علم أصفر، أحط خط بيننا وبينهم أحمر. ليش؟ لأنه معروف الخط الأحمر ضمن قطاعهم هم، والأصفر لنا. هنا رجعنا لورا على النقطة هي نفسها، فتنا ببيت قعدنا بيه، نمنا ليلة واحدة. صمدنا، قلت له جهز بارودتك، من تخرج أعطيني إياها أنا أضرب بيها. اللي قال لي لا أقدر. ما غابت علينا الشمس إلا استشهدنا 1000 شهادة، لأنه ما نعرف مصيرنا شنو، هو قصاص هو قتل نار. ظلينا نايمين هالنهار وطلعنا بالليل، إنه من نطلع بالليل نأمن. ليش؟ لأنه ما يظل حدا. مرحلة مرحلة حتى ما ظل صار لي هنا 5 أيام نايم، وهنا يوم 6 أيام. طلعت باتجاه الحشد العراقي، ظليت 10 أيام، بس معاناة إنه ما بي مي. هي المشكلة صرنا عاد ندور، يعني الواحد بالليل يدور، نعاين بالنهار إنه وين هدفنا. مثل هدفنا على البيت هذاك، بالليل نستتف البيت، بي مي ناخذ، ما بي مي لا حول الله ولا قوة. تابعنا المشوار حتى ما طلعنا باتجاه الحشد العراقي، ضربنا الحشد. لأنه لما ضربنا الحشد ما سلمت حالي، مشيت تحت بالوادي وظلينا عاد بيه. هنا خيام للرفاق للدفاع الذاتي واليبكة كلها موجودة. صرنا نلقى مي، نلقى كسر خبز. هنا صارت هنا الذهن يدور انه هلك بنوا لك عزة، يعني بنوا لك بيت، ولادك فاتهم مرحلة انه ابوهم استشهد.
أبوهم شهيد، والدتك والدتي، يعني هسه صرنا شنو؟ شهداء. بنوا لنا بيت عزاء، بنوا لنا خيم يعني عزاء، يعني تجي العالم تسلم أولادهم شهداء. هنا حسينا إنه به شيء ناقص، لأنه بده ينقص على منا، بده ينقص على الزوجة، على الولد، أنه راح يتغير حياته، إنه يكون أبوه موجود أو لا. وهي الكارثة الوحيدة صارت معنا هي 26/10/2018. هذا ما ينتسي، هذا اليوم هذا ما أنسى. يجي يصير عمري 50 سنة 100 سنة، الرقم هذا ما أنسى. أنه هنا صارت الكارثة. هنا الخبر نزل على أهلي، نزل على أمي وأبوي وزوجتي وأولادي، نزل على كل عمامي يعني، ومن نزل عليهم أنه 6 ولد عم راحوا مكان واحد. أثناء انطق علي لغم وقعت على الأرض. وقت وقعت على الأرض ما بي 5 دقائق حسيت على حالي إنه ما بي شيء، يعني جسمي يتحرك، بس شلحوب نار ضربني هنا بصفحتي ووجهي. قلت لابن عمي خلصت، سلم لي على أبوي يقول له بركات استشهد، مو رخيص بركات. قام يبكي ابن عمي قمت قاعد اناقش المقابيلي من قواتنا، قاعد اناقشه. قال لي تقدم لعندي، قلت له ما عاد اشوف، انه صار هنا بسيلان، الجرح فتح، صار سيلان على العين، وهاي العين قبشت. حطوني، قلت لهم اعطوني قنينة مي، قالوا ما نقدر نعطيك مي. لفوني ببطانية ووصلوني للرفاق، كانوا رفاق الطبقة منبج موجودين هناك على الخط الأول. انقلوني على مشفى العمري على الميداني، أخذوني أغادي، بس فايق عليهم يعني. هاتفي معاي، عدنان ابن عمي مسك الهاتف دق وين؟ باتجاه البيت، بالمترجم رد عليها، انه الهاتف عند المترجم قاعد يشوفون الصور. قال لها هذيك الساعة، قال لها بركات عند قصد، وهم ما يعرفوا لسه انه نازلة قصد عندنا. ذيك الساعة كان منزول انه قصد، انه تقول له بدي بركات، يقولها بركات عند قصد، هم يفكرون بركات انه بغير جهة. صار هنا تلبكم، جت تركض باتجاه اهلي، فزعتهم. بركات طيب رد على الهاتف، هنا قال لي احكي معاهم كلمة وبعدين مشان ناخذ الهاتف. قلت لهم الو، لانه صار التغطية بالنفق صعبة شوي. الو لقطوا الصوت هم على تسجيل الصوت. هنا العالم تقول بركات طيب، بركات عند قصد، بس قصد ما حد يعرف لسه، هي نازلة علينا. كانت انه قوات قصد بهذيك الاثناء نازلة جديد بيناتنا. حولوني على مشفى من العمري على مشفى الشدادي. هنا التقيت هنا بالقيادي وهو الصنصون. انا احيي وحي صموده، لانه قائد عسكري مثالي، لانه قاد الحملات كلها. دير الزور انا قدتها معه، كنا معاه جماعي، واحنا كنا ايد وحده، ما بقيادي وعسكري، لا، كنا نكمل بعضنا. نريده منه يعطينا اياه، شو نريد قدم لنا. شافني هنا بالمشفى، عانقني هنا مثل ما يضم الاب وابنه. هنا الرفاق اخذوني من مشفى الشدادي على مشفى ساري. هناك الكادر الطبي كله كان موجود، يعني كان هو استقبال، هو احتفال مع الشعور هذا. اول مره يعدي عليه، انه كانوا احنا تعدادنا 200 عسكري كلها تابعين الطابور او فوج، كلهم موجودين، يعني استقبال مع هو القائد العسكري هو صنصون كان موجود زاد، انه ما دشرني. فوتوني على الاسعاف، عاينوني على التصوير،
بلشهم الدكاترة يأخذون إجراءاتهم الطبية كامل. أبوي يسأل عدنان يقول له بركات إجرين وبين شيء، يعني إجر رايحة إيد ما عندنا مشكلة. قال له عمي بس عينه راحت. قال عين ما في مشكلة، عنده عين ثانية الله عوضه. الإنسان حاط له، كل إنسان الله خلق له اثنين، بس خلق له عقل واحد وقلب واحد. حولوني على البيت، يعني فرحة ما توصف. يعني قرايبي سووا لي فرح، بعد ما سووا لي فرح بفترة هنا عاد احنا مثل ما يقول خلصنا العلاج الطبي كامل، ما ظل عندي مشاكل طبية بجسمي، يعني عيني جروحي كلها طابت. دورة قلت لهم جاهز، رحت على دورة على الرقة إذا العقيد، سويت 55 يوم، وهي فكرية سياسية، كل شيء انه مرخص من كتب الفنفس الخامس، لانه محطوط مرخص يحكي عن المرأة، عن العبودية، عن يعني شو خطر على بالك انه منزل بهالقرطاسات، لانه يشرحوا لك اياها الرفاق، يوصلوا لك فكره. هنا بلشت اجمع، يعني احيانا الكوميسيون يعطي يشرح، احيانا بنص الشرح اقاطعه، اساله اقول له شنو المعلومات السياسيه شنو؟ يقول لي فكريه. المراه ما كان لها حق كمجتمع قديم، ما كان لها راي او فكر. ليش؟ لانه كان خلص الرجل هو الكلان القديم، يعني هو الاساس، هو المخترع كل شيء. لا، مو هو اللي اخترع، مو الرجل. الرجل عليه يروح يصيد ويجيب، اما المراه هنا هي بلشت تفتكر، ينشوي اللحم، الزراعه، تربيه الاولاد، تربيه مواشي. هي المراه اللي بلشت تشتغل، ما هي كانت هي الاساس. اما الرجل عليه انه شنو؟ يجيب الملتزمات، والمراه تبلش تشتغل تطور. الزراعه هي المراه هي طورتها، وبعدين عاد الرجل صار هو اني صاحب الفكره. لا، مو هو صاحب الفكره، المراه هي صاحبه الفكره. المجتمع من دون مراه ما يسوي شيء. ليش؟ لانه المراه هي نص المجتمع، لانه هي بتعطي. امل الوحيد انه الرفاق كله يتابعون مسيرتهم كمصابين ولا موجودين على خطوط الجبهه. ما هي الفكره هاي تصل لازم للمصابين اول شيء، لانه هم صاحبين الفكر، هم اللي قدموا، لازم ينشرون فكرهم، يوسعون، يطلعون ما عندهم بذهنيتهم، عندهم شيء جديد يقدمونه لهم مشان تقوية معنويات خطوط الجبهة. قواتنا الموجودة على الخطوط لازم تكون معنوياتهم عالية. يعني القائد فكرا وايديولوجيا بحر، القائد عنده فكر بحر، واحنا نتمنى انه يطلع من هذا الاسر. يعني قد ما نتعمق بكتاب القائد ما راح نحصل ذرة صغيرة أن القائد فكره أوسع من بحر، يعني مثل ما تقولين قايصة بنص أعماق بحر. أما قائد إن شاء الله يفك أسره. يعني قائدنا شمعة مضوية، وإن شاء الله تظل على دوم منها مضوية موجودة بيناتنا، هي فكره وإرادته وتصميمه.